راح ناخذكم الاكبر مدينة العاب بالشرق الاوسط. ناخذ فواكه، وانا اكثر شيء احبه الرمان. نوب نطب للمصيف وكان متروس ماي، وقلنا هاي السالفة مال الحذاء ما تفيد. هذا المصيف يسمونه غابه السناجب، بس كل سناجب ماكو. المكان صعب تمشي بيه وبيه رازونات حتى بالافلام ما شايفينها. هنا انا جاي اشرح لهم، وانتم مثل ما تعرفون نيوتن خليه يطبق على صفحة من اتدخل انا. هذا سموه غابة السناجب. والفواكه من تاكلها هنا لها طعم خاص. زين، واحد يكتشف لنا شكو هناك، شو هذا جا فرحان ويقول: عبالك مي، وهاي من الله طلع كذب صوندات ويرشن. شباب، اكتشف الجاذبية. شوفوا لي جمالية الجو هنا يا اخي، صدق سافر انت ليس شجرة. الجو بيه نسمة برودة كلش طيبة. وهسه نغادر ونروح نتغدى وناخذكم للمكان اللي وعدناكم به. هاي المدينة اكبر مدينة العاب بالشرق الاوسط، واول ما طبينا هذا اشترى له بطل ماي وتشلب بيه. بيها اماكن هواي والنظافة اللي بيها الف، بعد لحد الان يشرب بالماي. من قد ما بيها شوارع هواي، من تمشي راح تتيه بيها. للي نمشي بيها.